اخوان، مرحبا، اهلا وسهلا. معنا اليوم الضيف الجميل الحماق. حماق اخي، كيف الحال؟ الحمد لله الشارع، اش كتعاود نتايا؟ كلشي مزيان، الامور مضبوطه. المهم الدراري، غنديروا اليوم التصنيف ديال les albums. اختارينا واحد ال 20، ماشي واحد، المهم je crois بلي راه كاينين مازال شي وحدين اخرين، غير ما زعما اختارينا هادو اللي بانوا لينا لحد الان. الا بانت لكم شي حاجة اخرى قولوها، ولا نديروا شي فيديو اخر. قبل ما نبداو هاد اللعيبة هادي، بغينا نتفقوا على المعايير اللي غادي نصنفوا بهم هاد les albums. اول حاجة l'impact، يعني التاثير ديال هاد الالبوم على الراب المغربي، les concepts، lyrics، les prods، وشحال من مرة تعاود، يعني replay value، وال legacy اللي خلى، يعني ديك الثقل اللي خلى هاد الالبوم في الراب المغربي. ندوزو للشاشه التي توضح لنا les albums، و les albums كالتالي. بعدا اول حاجة نشوفوا بعدا التصنيفات اللي اتفقنا عليها هما legendary، يعني شي واحد اللي vraiment خلى واحد التاثير، فهمتي، cocha كاع دوك اللعيبات اللي قلنا. موراهم كاين كلاسيك، كاين ناضي و pas mal، وحيدنا خاري باش من فهمتي باش ما نجرحوش الاحاسيس ديال الناس، نحترموا المجهود. ونبداو بخويا بمغاربه الموت ونشوفوه في سبوتيفاي. خويا الحماق، شنو بان لك في مغاربة الموت؟ الموت خويا، مغاربة الموت is an absolute classic عشيري. ياك؟ legendary، legendary بهذا المعيار اللي قلنا، legendary حيت it meets كاع هذوك ال criteria. كاين impact ديال بصح. تنظن زعما واحد من the most impactful albums. كنظن ما تقدرش، ما تنظنش يقدر شي واحد يسمي خمسة د الالبومات impact او راب مغربي بلا ما يسميو هذا. كانت فيه كتابه بمقارنه بديك الوقت، كان كاتب، كان كتب بواحد الكتابة اللي تحدى بها بعض الطابويات وبعض اللعيبات اللي كان بعد ما تيتماطاش فيهم بزاف. Flowات مهيبين، production wise كان سابق وقته، mixage، ال prodات كانوا مهيبين، النورس والدراري الاخرين، وهو اللي تا هو proda شي بيتات تمايا محيحين. البوم اخويا زعما legendary بكاع هذا البوم ديال بصح. صراحة انا ملي كتشوف دابا ال track list وكترجع ديك الذكريات اللي فهمتي، اللي جاو لك في بالك في ديك الوقيته 2006، حنا عاقلين، يعني فهمتيني، كيبان لك باللي راه البوم متكامل فيه، فهمتي، فيه كاع دوك اللعيبات اللي قلنا. Track مثلا بحال famille famille مع فناير مثلا. ويلي ويلي. الخوف، فهمتيني، بزاف اللعيبات. classic. Classics ديال بصح. بلادي بلاد. بلادي بلاد. بطبيعة الحال مع كولونيل، ومهم كاين شي track مثلا اللي كنشوف دابا ديال 1983 2006. وهذاك باسل عاوتاني. storytelling ديال بصح، فهمتي، ديك les concepts، البوم بادي ب intro مسالي ب outro، ولكن كيبان لك انه كاين واحد التناسق، يعني ال concept كيبان لك صحيح، وكيبان لك كيبان لك حتى l'inspiration. ملي كتمشي مثلا تسمع شي لعيبات في امريكان، كتبان لك l'inspiration من بيجي في الالبوم مثلا Ready to Die ولا شي لعيبة بحال هكا. هذا هو ال plan. يعني كتشوف هاد البلانات هادو وكتقول بلي هادي البوم يعني يستحق انه يكون vraiment شي حاجة اكثر من classic، legendary صراحة بالنسبة لي انا. بجد بجد بجد، و hip hop بزاف، حيت على ذكرتي هاد اللعيبة ديال intro outro، تفكرت ال plan ديال ال skit وال plan ديال ال sampling. اه، كاين بزاف لعيبات مسامبلين. دارهم بامتياز، قصار دار لعيبات، فهمتيني، فرانك سيناترا وما شابه. فرانك سيناترا، كاين اريتا فرانكلين وقيلا، وكاين نينا سيمون. اريتا فرانكلين، اييه. لا شوف، عرفتي، قاس لا جاب داك الشيء زعما نقعه، شي نقعه نقعه. البوم hip hop ديال بصح، البوم زعما مغاربة الموت. راه شوف قوة ما هذا الالبوم هارب، حتى ملي بدا تيكلاشيه تيعترف له بلي ذاك الالبوم واعر. Exactly. مثلا في ذاك 57 ديال الحليوه، قال له في مغاربة الموت متي، زعما بهذاك كان اخر شي حاجة واعرة ديالك، ولكن اعترف له، قال له هذيك اللعيبة عندك واعره، واش فهمت؟ زعما هاد اللعيبة تكررت بزاف، سبوه فيها، ولكن في نفس الوقت قالوا له هذاك الالبوم عندك. So كنا في واحد الفيديو قلت. خاص اي artiste المعيار ديالو في الحياة يكون انه يدير شي حاجة واعرة لواحد الدرجه، حتى بعد ملي يسبو يقولوا على هذيك كنحترمك وداك الشيء الاخر نسبك عليه. Exactly، هذا هو ال plan. وكما قلنا يعني هو كي cocher كاع اللعيبات، يعني ال lyrics كان فيه بزاف ديال ال storytelling، شي حاجة اللي à part زعما كيفاش هاد ال lyrics داير ولا complexité ولا شي حاجه، ce qui خلانا نحسوا بواحد اللعيبه، فهمتيني؟ يعني surtout كان المغرب في ديك الوقيته خارج من واحد اللعيبات اللي فهمتي، يلاه بدا كيبني راسو في شي لعيبات، واحد الصحوة اللي كانت شوية ديك اللعيبة ديال موسيقى شبابيه، عرفتي هذوك البلانات، وبحال قلتي المغاربة الموت، بحال قلتي غربيه، بحال قلتي واحد عطانا واحد l'esprit اللي خلانا نتيقوا ونحلموا بلي الراب هذا يقدر زعما يقدر يولي شي حاجه. وحنا دابا 2025 وعرفنا بلي راه ولا شي حاجه، فهمتي؟ البوم كيستاهل كاع اللعيبات اللي تقالوا عليه مزيانين، concept solide، كتابه ناضيه، ال beats ناضين، كلشي ناضي، فهمتيني؟ يعني كو كانت كلاسيك غنحطوها، ولكن ملي دابا اختار عندنا هاد legendary راه يستحق يكون في legendary. راه فيها yeah. وبالاجماع نزيد واحد اللعيبة اخرى قبل ما ندوزو للالبوم اللي مورا. وبالاجماع، حيت بحال كي دابا انا وياك اتفقنا 100% فيها بدون نقاش على التلعبه. في ال plan ديال ديما توب اكثر من 300 واحد كاملين اغلبيه، وانا انت كنت سولت زعما راه ما عمري قلت لك فوطيت عليه. شكون كذا، انت غير هكا قلت لك انا شكون هما احسن البومات عندك، يعني ماشي ها اختار من هادو ولا كذا، يعني وسط مصيبة الالبومات 120 واحد اختار مغاربة الموت في ال top 3 ديالهم. So راه بالاجماع الساحق اخويا. So هذا البوم big، سير الله يرحمك على هذا الالبوم. صراحة يستاهل يستاهل. ندوزو دابا لخونا وحبيبنا طوطو اللي ناض عليه واحد الضجة مؤخرا. الا طوطو طوطو والالبوم ديالو كاميليون. نبدا انا ولا تبدا نتايا؟ تفضل تفضل اخويا تفضل. خويا، انا صراحة الالبوم ديال كاميليون كيجيني احسن من الالبوم الثاني لعدة عوامل، فهمتيني؟ surtout ديك ال vibe اللي فيه وديك l'énergie اللي فيه. بعد اول حاجة ال beat selection مقوده بزاف في تراكات، مثلا بحال كنشوف دابا ميكازا، لاباي، طانغو، étranger. étranger انا جاني لعب احسن من دامسو، بنت الناس، مغير، يعني تراكات اللي vraiment صراحة الا خدينا بعين الاعتبار بزاف اللعيبات، راه انا بالنسبة لي هذا الالبوم نقدر نصنفو كلاسيك. عاد زيد le fait ديال انه اول البوم في تاريخ الراب المغربي اللي غادي يوصل 100 مليون stream، يعني راه ماشي شي حاجة اللي سهله. كاين بزاف ديال checks. انا ما نقدرش، انا personnellement ما غنحطوش legendary حيت lyrically جاني ما زعما ماشي شي، هو ماشي ناقص lyrically، هو ناضي، غير هو ملي كتحطو مع مغاربة الموت ومع اللعيبات كيبان لك على انه كاين واحد الفرق. Mais mis à part ça كاين بزاف اللعيبات اللي ناضين، وطوطو حط فيه بزاف ديال الخدمه، وانا بالنسبة لي يستاهل يكون legendary، يستاهل يكون كلاسيك. Classique، okay. وخلاص هاد اللعيبات اللي قلتي كنتفق معاك فيهم. اللعيبة ديال 100 مليون ماشي سهله. ماشي سهله. وطوطو شوف، انا وياك تنتفقوا في ديك اللعيبة وكنتشابهوا فيها ديال انه كان كنعيبوا عليه الكتابه، ولكن بخصوص دابا مؤخرا هاد اللعيبة ديال الموازين خلاتني كنعاود، حيت دابا تنظن انا وياك بجوجنا تنعيشوا واحد المراجعة ديال الراي نتاع علاقتنا مع الموسيقى ديال طوطو. كي مؤخرا فكرت في واحد اللعيبة وقلت انا ما بغيتش اخويا طوطو يولي تيكتب مزيان ولا شي لعبه. بكل واقعية بغيت طوطو يبقى كيف هو. عرفتي علاش؟ حيت هو داير هكا، هو اللي مخليه هكا. تخيل معايا بدا يكتب واعر وما يبقاش اكثر واحد مستريمي في شمال افريقيا وياخذها شي ويكس ولا مروان بابلو ولا شي لعيبه. انا عندي الربح كمغربي نشوف واحد الساط ولد بلادي هازنا احسن drapeau في الموسيقى، حيت شوف زعما غير قوس، ولكن منين حلينا عينينا وهي مصر مدومينيا الموسيقى وال entertainment كاملة في شمال افريقيا والشرق الاوسط. منين حلينا عينينا، افلام، مسلسلات، موسيقى، احاديث، الفتوى وكل شيء. كتصدروا لنا مصر. حيت مصر solide في الاعلام وهادشي ديال ال entertainment. بالرجوله ها، ولكن مؤخرا واخيرا في واحد اللعيبة قدرنا. نفوتوا مصر ونفوتوا هاد الدول كاملين، ولا هي في ال hip hop culture، لان ال break dance واللعيبات اخرين، وفي الراب بالضبط، في ال awards، streams، les collabs الكبار، events اللي هما impactful كبارين، بحال اللي بعد ديال الموازين دابا. هادي راه big as fuck. واش عرفتي شنو هي حوالي 400 الف واحد؟ ماشي سهله، ماشي سهله. مالوما صاحبي ما حضراتلوش 400 الف واحد عشيري. c'est vrai، c'est vrai. ترافيس سكوت ما كيما درت واحد حضراتلوش الفيديو داك دابا الرقم. مؤخرا. فهمتي يعني؟ درت واحد الفيديو غير اليوم لحتو. C'est que طوطو كيبقى اخونا، فهمتي؟ واخا نختلفوا معاه في اي حاجه، ما ديالنا. نبغيوش شي واحد اخر من شي domaine اخر يبدا يطلع عليه ولا بغى يدير ليه شفت واحد. الاوباش، خلاص شفت الاوباش، راني عاد ولا تباشر معاهم هاد الايام، راني كنوجد هاد اللعيبة غير باش بنادم- تباشر معاهم مباشرة مزيانه. هاد اللعيبة مزيانه باش تبين لبنادم، ماشي باش تبين حنا راه déjà هكا، باش تبين لبنادم ان راه حنا فاش ندوي على الراب ولا ندوي على طوطو باش ندويش على الشخص. راه انت دابا طاح في واحد ال situation اللي هو مثلا واحد جهات اخرين خارج الراب ضده، حنا راه جينا معاه. راه هادشي بنادم خصو يفهم. راه ملي كنديروا ال criticism راه ماشي كنحقدو ولا كنحسدو بنادم، الله يسهل عليه. واحد اللعيبة انت قلتيها في سميتو في ال magazine ديالك، c'est que واحد اللعيبة واحد ال terme محدد مقود قلتي، هو قلتي born and raised في المغرب. هاد اللعيبة راه مهمه. خلينا من دوك اللي كيبقاو مهمة يمشيو بزاف. فهمتي، كيجيو في الصيف كيضربوا هاواي والطاجين كيقول لك. اه bro، دار carrière ديالو هنا. هنا، vrai. هنا. So yeah، انا بالنسبة لي ما بين legendary و classic هذا الالبوم هذا غنحطو، فهمتي؟ ياك. هو كلاسيك 100%، كلاسيك 100% كلاسيك. الدراري كاين نشوفوا الدراري ديال الشاط. كاين product. انت شنو قلتي legendary؟ انا تنقول انا غنعطيه legendary حيت جاب واحد الرقم قياسي اللي big و inspirational، كيستاهل نغفروا له شي لعيبات على ود شي لعيبات. So غنحطوا legendary. ياك، انا كنقول كلاسيك. نشوفوا الشاط اش بان لكم، كلاسيك ولا شاط خوتي. ولا legendary؟ كلاسيك ولا الدراري legendary؟ فوطيو فوطيو فوطيو. الصوت الاخير كيبقى للشاط. كنشوف تما كلاسيك، كنشوف كلاسيك، كنشوف ماشي legendary، كنشوف legendary، legendary، كنشوف ناضي legendary بسبب ال numbers ديالو. Classic، classic، classic. Okay، كنظن كلاسيك ربحات، so ياك؟ كلاسيك. Okay، نديرو في كلاسيك. شات قال كلاسيك. دابا غادي ندوزو الى الالبوم ديال خونا وحبيبنا نيسيو. بدا خويا، بدا، نطالق، تلونسا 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 خويا. مرحبا مرحبا خويا. البوم ديال Atmosphere ديال حبيبنا النيسيو اللي دار في ال cover خونا حمريطه، shout out ليهم بجوج. هو خويا البوم زايد الزيت. واحدة من اهم ال qualities اللي في ذاك الالبوم هي storytelling، storytelling باسل بزاف. الناسيو كيمردغ storytelling، rhyme schemes كيف العادة ما تيخيبوش. So من ناحية ال lyricism البوم 10 على 10. Produit hip hop، فهمتيني؟ راك عارف اغلبية تيلعب boom bap. لعب شي لعيبات trap، وكان كومبوزا ليه شي قال جوج ولا ثلاثة ديال البرودات ارت سموك. ارت سموك. يوتيوب يوتيوب. Surtout ال track ديال ال intro ديال ديك ال sample اللي كان sample. يونس كدا. كان sampling، على ذكر ال sampling، كان sampling زويون. خلاص الرياض حتى هو قصر ك beat maker و producer، كيخدم معاه بزاف. So برودات هما كانوا حايلين، كانوا ناضيين. انا الصراحة ال plan اللي نزيد على هاد اللعيبات اللي قلتي، c'est que oui، كاين lyricism، برودات ناضين، ال concept، c'est que حتى ال concept ديال اللي كاين في ال cover راه بحال ال plan ديال الطبيب، يعني كتلقى شي واحد عندكم في الدار، كتلقى حماريط عندكم في الدار كياكل الزرع ديال الوالدة ديالك، كتجري عليه، بحال قلتي هو باغي غادي ندخل عندكم للدار وفهمتي غادي نخلي واحد، حيت فاش كيجي داك الفرخ هكا تيخلي واحد اللعيبة زوينه. ولكن انا كيبان لي اهم حاجة في هذا الالبوم هو انه دوا على ال mental health من خلال التجربة ديالو، دوا على الامراض النفسية وان هادشي خصو نورماليزا، كيما كتمرض هادي راه كيما كيمرضوا الاعضاء العضوية راه كيمرض النفس، وبنادم خصو يتهلا في هاد العلاج وما خصوش يمشي لواحد الطريق ديال داكشي ديال الرقية الشرعية وداكشي اللي فهمتي اللي ما يقدر ما يفيدش الناس الا كانوا في واحد الحالة اللي vraiment خصو يشوف فيها الطبيب. حرجه vrai. Vrai، وهاد الحالة حرجه. يعني انا كيبان لي هذا واحد انا هنا فين كنصنف شي البوم ناضي ديال بصح. C'est que انه كيتحدى واحد اللعيبات اللي déjà كاينين في المجتمع، كي change واحد ال culture وكي كي push ي ال boundaries في شي لعيبات، فهمتيني؟ يعني حنا عندنا واحد stigma ديال الامراض النفسيه، جا خونا ناسيو ودارها في البوم، يعني ماشي شي حاجة اللي سهله. Vrai، حيت هاد اللعيبة داخله في هذا الموضوع ديال l'impact اللي كندوي فيه، هي انك ملي كتقدر من واحد ال projet مثلا تقدر ت impacter ناس اخرين كيفاش يبداو يشوفوا واحد الحاجه، يعني تبدل لهم النظرة في امل زعما الافضل، بانهم يبداو يشوفوا واحد الحاجة بواحد الطريقة احسن، فهمتيني؟ بحال البلانات مثلا في امريكا ملي كنهضروا على كيندريك ولا جيك ولا اخرين كيهضروا مثلا على العنصريه، ولا حتى البلانات مثلا ديال الوالدين وانك خصك تكون حاضر في الحياة ديال ولادك، لعيبات بحال هكايا عندها واحد l'impact، حيت ممكن واحد الانسان يكون fan ديالك ت inspirer في انه يولي اب مزيان ولا واحد الانسان مزيان ولا واحد الانسان كذا. هادو لعيبات كيلعبوا دور كبير ومهم انا بالنسبة لي بصراحة في l'impact ديال ال projet. وعزيز دوا على البلانات ديال مثلا لاهيرات ومراكش واللعيبات، وانا déjà فاش انا déjà كنت عشيري هو كنتلاقى معاه شحال من مرة، وكان دوا لي زعما على ديك القضية ديال انه زعما واخا critique البلانات اللي كيطراو في كيليز مثلا الهريبات وداك الشيء، ولكن en même temps راه بحال قلتي هو تا هو باغي، يعني هو كينتقدهم و en même temps باغي شي ساطا، يعني كيبان لك ان في الاخر كنا مكاريب، كنا يعني غير هذوك حيت هما exposés ودايرين مهنه، كيبان لنا ساهل اننا نقولوا دوك راه خايبين، ولكن كون ما كانش الطلب ما غاديش يكون العرض، فهمتي؟ ها الهضرة راه فهمتيني، هذه هي ديك الهضرة نتاع داك ال génération القديم، تيكون هاد ال génération الجديد خايب، وكتبقى تقول انت وحنا شكون كبرنا، منين تعلمنا هاد التمكريبه؟ راه هذه بصح، هذه راه بصح. فهمتي؟ وبدا حتى اللي ودابا كيقول لك نتوما جيل داسر، وما كانوا كيديروا الهيبي وكيلبسوا ما عرفت شنو، كيديروا هردوسه كبيره. Yeah، دابا داك الشيء زعما راه هو من بعد ملي ال plan ديال الطوطو، حيت دابا داك اللي كنتقدوه كامل من الجيل ديال دابا اللي هما في سن التقاعد وما شابه، فهمتيني؟ So راه ملي غادي نتباشر معاهم غادي نتباشر معاهم بلاتي هاد الدراري. تباشر لي معاهم. So yeah، واحد اللعيبة اخرى كتعجبني فيه هو انه كاين واحد الحس كوميدي، واحد الحس فكاهي اللي هو فهمتيني معروفين به الناس ديال مراكش. البهجه. كيعجبني مثلا، yeah، ملي هذيك البهجاويه كتعجبني ملي تيدخلها في الموسيقى ديالو، حيت كتخلي هذاك الجانب ال unique ديالو تيبان بزاف، فهمتيني؟ مثلا داك ولد القنت كتقصار وكقجام وداك الشيء اللي قال عليه كامل ناضي، فهمتيني؟ يعني عطاك storytelling زوين، عطاك واحد الحبكة نقيقيه، وكيف في نفس الوقت عطاك بواحد الصيغة كوميديا. واللعيبة الثانية اللي كتعجبني فيه هي هذيك التمغربيات في القجام ديالو. هذه واحد الحاجة اللي ربما بزاف الناس ما كينتبهوا ليهاش، ولكن انا بالنسبة لي مهمه. مثلا انت ملي كتبغي ترابي على واحد البنت وكتوصفها باللي جميلة وكتعطيها صفات انسانه اوروبيه، راها ماشي حاجة زوينة. نكحتي ال logique. حيت كتقول لها فهمتيني عينك زورق زعرا كذا، بحال ضربتيه في الهوية ديالنا. هو لا، مثلا واحد توصف واحد الدريه تيقول لها شعرها كحل وطويل، عينيها كذا، فهمتيني؟ عطاها واحد الصفات مغربيه. كيعجبوني انا دوك البلانات وما ما كنزقلهمش، فهمتيني؟ انا حيت الهوية مهمه. لا plan. So ديك حيت مثلا غير غادي واحد اليومين لقيت واحد الواحد كتب نادي الهلال هو نادي اوروبي في امتيازه، زعما حيت هو دابا غادي تيطلع مزيان، قال لك زعما حيت بحال غير اوروبا اللي فيها l'excellence، فهمتي؟ هادو لعيبات كيضربوا في الهويه. Vrai، هاد اللعيبات هادو من المخلفات. راه مغربي. من المخلفات. دابا غدا مثلا شي واحد غادي يبغي يرد لك طوطو فرنساوي، فهمتيني؟ لا bro، طوطو ديالنا bro، كيرابي بالدارجه، سميتو طه كذا، هادشي اللي ما كتعجبنيش هاد اللعيبة اللي تيبغي بنادم الاستيلاب الثقافي. هو منا غير تيكون ما واعيش بها. هادي ال cultural alienation، وهادو من مخلفات الاستشراق هو اللي خلى بهذا. المهم هذا موضوع طويل جدا. اذا التصنيف ديالك شنو؟ كلاسيك. كلاسيك. ما بين classique و legendary، ولكن غادي نحطو ككلاسيك. حتى انا صراحة نحطو كلاسيك، نتفقوا على هذا ال plan هذا. دابا خونا مسلم وتمرد volume 1، هذا الالبوم بالنسبة لي البوم عنده واحد l'impact كبير من مورا واحد ال background كبير ديال مسلم، حيت الالبوم هذا خرج وقيلا 2010، mais قبل راه مسلم كان خرج بزاف ديال les albums وبزاف ديال l'impact على الجهة ديال الشمال كامل وعلى المغرب كامل. بزاف الناس كيفاش ولاو كيرابيو وكيفاش ولاو كيشدوا ستيلو وكيكتبوا راه بسبب مسلم. هاد اللعيبة ما يمكنش لينا نكروها. البوم فيه بزاف ديال les classiques. الا شفنا مثلا غير ال track list دابا، راه مثلا ال track بحال الغربة ولا مثلا الهيروين. مثلا ال track ديال الهيروين راه ما يمكنش اصاحبي، فهمتي كيفاش داك storytelling. زيد على الغربه، دابا انا في الغربة كنسمعو كتجيني البكيه، فهمتيني؟ لا ما تبكيش. واو حب الوطن مثلا، شي لعيبات شوف حب الوطن. بالباله vraiment album متكامل، فيه المقدمه، فيه الخاتمه، فيه العرض، يعني داك الشيء vraiment محبوك اللي خدينا من كاع الجوانب. ال lyrics فيه بزاف ديال storytelling، الموسيقى راه برودات كانوا معزولين مزيانين، l'impact بطبيعة الحال كاين. بالنسبة لي انا legendary، ما فيهاش نقاش. واخويا سيمو تبقى لنا على خاطرك اخويا. يا سخار. اش بان لك اخويا الحمار؟ غنقول حقيقة شيري، شوف بدون زعما بدون تلعب. ما ديرش الخاطر السيمو. لا والو، السيمو خويا غير غيره، غير هرب اخويا السيمو. اللعيبة اللي قلتي بعدا ما ديك اللعيبة اللي قلتي حيت مهمة، هذاك الالبوم ما جاش كاول projet ديال مسلم، ولا جا كواحد ال projet ديال واحد الانسان مبتدئ ودار ونات كيجرب، جا من بعد واحد ال carrière حقيقية. يعني ديك الساعة مسلم راه ضارب واحد 12 عام ولا ديال تيشحط في المزيكا، déjà establish واحد من اول les collectifs في التاريخ ديال الراب المغربي، فهمتيني؟ القشله. حط بروجيات هما دم ودموع، Strictly for my soldiers. Strictly for my شي Strictly for my soldiers، والله حتى underrated الصاد، البوم مقود، البوم مقود. كان مجعور ديك الساعه. داكشي ديال اونكس، هذيك ال énergie ديال اونكس وديال NWA. توب عليك. ها هو ديك الساعة راه ديك المزيج ما بين ال aggressive rap ديال بحال هكا الاونكس ديال ال East Coast وما بين عاوتاني داكشي ديال NWA وتوباك وكذا، وميلونجا منها بالدارجه. vrai. علاش بيك قال لك ملي سمعت انا ديك الخدمة بقيت تنقول واو هادشي اللي كنبغي نديرو انا ب l'anglais لقيت بعدا كيديرو بالدارجه، فهمتيني؟ حيت هو ميلونجا داكشي زوين. so ملي جا التمرد مسلم كان صافي واقف على رجلو مزيان وحط واحد ال projet. وحده من الامور اللي واعرة في ذاك الالبوم bro، في واحد البرودات مخسرين عشيري. c'est vrai. والغربة مثلا داك الجيتار بالباله الصوت ما فهمتي كيبان لك كيما قلتي c'est vrai. في ذاك الوقت كانوا واحد ال chords وكانوا واحد ال horns اللي جدا، فهمتي؟ حنا في عقلنا مسلم ديما تنمشيو شنو غيقول، ولكن حتى musically راه كانوا بزاف ديال المجهود، كانوا بزاف ديال مثلا كان جيتار، كان بيانو، وكان ملعوبين بواحد الطريقة اللي harmonique زوينه، فهمتي؟ كان واحد ال horns جداد في ديك الوقيته، كان واحد ال mix ديال ال snares وال drums كاملين مزيانين، كان حتى ال hooks. مثلا ال hook ديال الغربة ما تخلي لي عمر ادرى الساط، راه مسلم راه واحد اللعيبة راه underrated، لان مسلم راه كيكتب hooks مقودين في واحد الوقت، راه مسلم hooks catchy زوينين ومكتوبين، وكان تيعرف كانت كندير واحد l'effort بزاف في انه يقصرهم زواول. لا hooks زوينين. من ناحية ال lyrics خويا راه ما عندك ما تقول. شوف اولا كل track فيه ثلاثة الكوبليات، عرفتي بداك المبدا ال traditionnel ديك الساعة، كان هذاك هو ال norme. Couplet refrain couplet refrain الالبوم كامل، والالبوم كامل bro ثلاث الكوبليات ثلاث الكوبليات ثلاث الكوبليات. تنقول لك عرفتي شحال فيه من track؟ ما كاينش العكس، 20 track ولا 22 ولا تنكون مسلم bro وما تشطرش وما تشطرش. لا مسلم ما عكسش فيه 20 track. المهم 20 track حيد منهم واحد، حيد منهم ال outro اللي فيه زعما شي track كذا، ولكن شحال اغنبيه شحط فيهم. تخيل معايا الصراحة storytelling فيه مجهد، كتجيبها ك peak storytelling. كتجيبها ما يمكنش اصاحبي track شحال مقود كتجيب peak storytelling، حيت كتجيبها. عندك جوج تراكات، واحد غيلعب فيه storytelling واعر، وواحد غيعجبني غيلعب فيه حتى بشوية بال voices. هذه واحد اللعيبة قليله، حيت احسن واحد انا عجبني اللي كنلعب بال voices بلاتي وغنهضروا عليه هو الموتشو في الموتشو فاميلي. موتشو فاميلي vocally تي راه اللي تاع شيري، هذاك راه لعب عيالات رجال شارفين داري صغار، هذاك مول اخر با دير لا هذاك عرفتي هذاك خصو شي فيديو بعد هذاك. المهم صنف لي باش ما نتعطلوش. يا Vrai vrai. غنمرضو السيمون نحطوه في pas mal. voilà حطوها اخويا في pas mal. كاع ود خويا السيمون. لا شوف legendary حيت خلا impact باقي تنشوفوها ليومنا هذا. C'est vrai، حاجة ما فيهاش النقاش. دابا ندوزو لخونا المختفي، الدراري اللي شاف l'inconnu. الدراري تيصوني على هذا الرقم اخوتي مختفون. ندوزو l'inconnu في مختفون. هذه هي الوقيته باش ندوزو l'inconnu في مختفون. L'inconnu عربي بدا انت، حيت انا اللي بديت في الالبوم ديال نيسيو ديال المسلم. Inconnu عربي البوم اخويا مهيب ياك، عربي 2021، البوم مهيب لعدة عوامل. اول واهم واكبر عامل l'inconnu ولا يوسف 45 هما ال top flowers. انا تيبانوا ليا فهمتيني، ما كاينش شي واحد كي flow احسن منهم. لانكو ما زقلش فهمتيني، قصر شي تقصار، هرب، جرى، طار، سبق، عام، دار كاع الفلوات تاع الشري اللي ممكن الانسان يديرهم، كاينين تسعة تمام في ذاك الالبوم. قصر على برودات متنوعين. هذه واحد اللعيبة اللي ديال لانكو، وزعما واخا هادي بحال بنادم بحال ديما كيتوقعها، ولكن راها كاينه في واحد ال level اللي ديما élite، so راه خاصك ديما تحسبها له. يا برودات كانوا زويونين، خدم مع النوفو مع دراري اخرين، برودات نقيقيا، كانوا features زويونين، كان مع ايجيدر، كان مع اندي زارا، مع سمول اكس، كان مع هذيك ال feat مع هندي زارا. جاني الصوت intéressant الاول. جاني intéressant الصاد، حيت vraiment واحد les univers اللي مختلفين ولقاو واحد اللعيبة، حيت هو واخا هكا كيما قلتي الا جينا ناخذوا ال top flowers في المغرب نقدروا نحطوا يوسف 45 في هذاك ال raw يعني ديك اللعبة كيجد beat كيفرقعوا. بالنسبة l'inconnu هذاك ال flow اللي mélodique فهمتي، ال flow اللي كيتزادوا معاهم autotune كيكون واحد اللعيبة اللي vraiment ولقى راسو حتى في هذا ال style هذا. انا في الاول فهمتي شفت l'inconnu اندي زارا قلت ما يمكنش وايلي، انا يلاه شفت في festival ديال القناوه اش غيدير ولا داير لنا شي مصيفه، ولكن صراحة دارت واحد ال chemistry زوينة. وكاين تراكات اخرين ناضين surtout انا اللي عجبني c'est que l'inconnu ما بقاش غير في ديك ال era ديال 2017 حليوه ايسيس كانغ فهمتي، كيبان لك ان كاين واحد développement ديال اكتشف راسو، اكتشف واحد اللعيبات اخرين يقدر يديرهم ونجح فيهم. والالبوم تا هو راه من غير الالبومات ديال طوطور je crois هو الثاني، راه واصل شي 70 مليون ديال streams، راه هو الثاني من مورا من ناحية ال numbers. كنظن هو اللي مكلاسي الثاني. Exactly، مور كاميليون، راه مورا كاميليون، مورا دابا الالبوم ال mixtape وقال ديال طوطو في يا وحتى الالبوم الثاني ديال طوطو، يعني الا حيدنا طوطو هو الاول في الارقام. طوطو يا طوطو يا و سميتو هو الثاني، يعني 70 مليون في ال impact. Musicalement كانوا بزاف ديال اللعيبات جداد، كان كما قلت لك واحد ال feat expérimental مع اندي زارا، كان track مثلا بحال تابعيني في 3، كان track الاخر عربي. المهم كيبان لك هذاك حتى ال cover فيه واحد اللعيبة ديال نص alien نص بنادم، يعني كيبان لك واحد التحول، واش انا غنكون هذا ولا هو غادي يكون الاخر، يعني كاين واحد الصراع، كاين واحد ال dualité. و album solide صراحة حتى انا ما عرفتش فين نحطو، واش ما بين legendary وما بين كلاسيك. يا ما حتى انا بحال هكا زعما وحده في هاد الجوج هادو الدراري شنو تيبان لكم legendary ولا كلاسيك؟ حتى انا كيبان لي بحال هكا وحده في هاد الجوج تيبان ليا. دابا واحد expérimenta في داك الالبوم يتحط كلاسيك من عندي انا بعدا تتبان ليا. علاش ماشي legendary؟ حيت كانت ناقصه واحد اللعيبة، وهو هذاك الترابط ديال الالبوم من ناحية كتحس به ك projet واحد، ولكن هاد اللعيبة هادي ممكن عاوتاني تقول راه الترابط هو انه كان expérimental، يعني راه كان كل vibe ديال track فقنت، فيعني بحال نقولوا نقطة القوة فيه هي نقطة الضعف ايضا. Exactly. وعليه هذه انا فين I'm divided، فين انا ما متيقنش 100% واش نقول لك legendary بداك المعنى. هاد اللعيبة بحال قلتي هي هرست ال cohesion ديال ال plan، فهمتي واش فهمتي تقدر تكون هاد اللعيبة هذاك ال sonic thematic اي coherence، هو هذا ال plan، هذا هو ال plan. حتى انا نمشي معاك في كلاسيك. C'est que album الدراري كلاسيك. نشوفوا الدراري شنو قالوا هنايا تا هما. لا، كتبوا الدراري هنايا. كلاسيك، الدراري بزاف. الالبوم ديال ايسبرغ، صراحة البوم كنت باغي ندوي عليه شحال هادي في ال reels، ولكن العكز، ولكن دابا جابت الفرصة باش نهضروا على هذا الالبوم هذا. صراحة البوم كيبان ليا très solide، يعني vraiment عنده واحد اللعيبات اللي proposa حوايج جداد. C'est que اول مرة غادي نسمعوا بواحد الطريقة اللي vraiment كبيرة ال Brazilian funk مكونيكتي مع الراب، وغادي تصدق مثلا في تراكات ديال بوب، بحال track ديال بوبو، track ديال مثلا مارادونا اللي غادي يكون afro وغادي حتى هو يصدق مزيان. وما نساوش واحد القضيه، c'est que انا كيبان ليا دابا ستورمي هو المنافس الوحيد ديال طوطو من ناحية الارقام اللي يقدر زعما Big facts. اللي يقدر يشد معاه، مع ان personnellement كنظن، وماشي كنظن، I'm sure باللي هو احسن من طوطو في ال lyrics، كيكتب حسن. 100%، yeah، 100%. عنده واحد le flair، عرفتي داك ال flair ديال، فهمتي، شي واحد مثلا كيكون شي هداف بحال مثلا انزاغي، كيكون عنده واحد اللعيبة مخلوقه فيه يماركي، فهمتي، ديك اللعيبة ديال مصوب باش يماركي، فهمتي، كيكون واحد le flair، واحد اللمسة كتكون عند واحد كتكون موهبة ولا شي لعيبة بحال هو. ستورمي عنده هاد اللعيبة هادي. الحاجه كيما قلت لك، proposa حوايج جداد، مزيكا جديده، الارقام تا هما كيدويو. الحاجة اللي انا كيما بانت لي شوية زعما ما شاداش، c'est que هاد اللعيبة ديال ال track list وال cohésion ما بين سميتو، ما بين التراكات. ولكن كيبان لي انه من وجهه النظر ديالي انا كيبان لي على انه حاول يديرها. علاش؟ حيت اول track شنو سميتو؟ سميتو ايسبرغ، واخر track شنو سميتو؟ سميتو Diamond. يعني هو شنو كاين تحت؟ فهمني. شنو كاين تحت من ال iceberg؟ كاين diamond. هذاك الشيء اللي تيقولوا، هذا هو اللي تيقولوا، yep. Exactly. غير هو هاد جوج لعيبات solides، عاد يكون مشى فيها مزيان هاد اللعيبه. اما بالنسبة لي لما كون بقى زعما بحال هكا نقدر انا نحطو legendary. انا صراحة كيبان لي يكون درنا شي حاجة ما بين legendary و classic، ولكن دابا déjà درنا هاد اللعيبة صراحه. البوم انا صراحة I'm debating between legendary و classic، mais vraiment album مقوي. مقوي. Okay، اييه، غادي نقول لك اللعيبات انا اللي عجبوني في ذاك الالبوم، راك دويتي فيهم بعدا. L'inspiration اللي دارها ال track ديال بوب بوب، راه ماشي ساهله انك track واحد ترون به الصيف كامل ديال الراب مغربي وتانسبيري ناس اخرين يديروا تراكات متشابهين، رغم انه ماشي اول واحد غادي يدير ال funk في المغرب. راه دارها كيرا ودراري اخرين قبل منه، ولكن ما كانش عندهم هذاك ال boom بحال ديالو. هو ماشي غير دار track مهيب، ولكن حتى صوروا في البرازيل واللي هي واحد اللعيبة والساطات اخويا. زايد الزيت، وفهمني، بغينا الساطات. بغينا الساطات. صراحة عارف انه صراحة ملي صوروا تمايا فهمتيني. وهذاك شوية خونا ديال السامبا، ال influenceur شوية هذاك ديال اياه، العشاور تا هو البحر، فهمتيني، كوباكابانا، لعيبتيكات، مشى للفافيلا، فهمتيني، كوشينيا. الروينه والبلبال. So شوف، فيديو نقاقي، track مهيب، وهذاك ال track l'impact ديالو، باش تعرف بلي l'impact solide ديالو بصح، من غير انه inspira روابا ينوضو يديروا داك ال vibe، anyway دارت معاه هذاك اللعيبة ديال ال jingle، يعني شدات هذاك ال track ودار له هو اللعيبات باش دار له ال lyrics على وجه على ود كذا، وكان فيه حكيمي في ال ad. Bro. لا لا، infectious. Big shit، حكيمي كذا، شوف راه Viral، viral. So هذاك ال track ديال بصح، مارادونا دار له روميكس مع توتو، صور في الطاليان وكذا. ماشي سهله، again again. لا، كاين كاين l'impact، كاين بزاف. هادو impact ديال بصح. لعيبة اخرى، الالبوم ديالو bro تحط في 2024 مجددا، غادي نعاود نذكر المجله، هو الالبوم الوحيد اللي تكلاسا في ال top 10 خارج في 2024. انا bro اللي حسبت داكشي، انا اللي عارف شحال هذيك اللعيبة كبيره. ما سهلة. راه ماشي سهلة تكون عندك داك l'impact بديك الدرجة تخلي بنادم يتهوس بالالبوم ديالك، وتا هو جاب numbers زوينين. ستورمي، وديك الساعة راه كان Je crois دابا فات لانكوني في الالبوم، بهذا الالبوم فات لانكوني ديال عربي ديال لانكوني. ربما، ولكن في ديك الوقيته ال numbers of streams كانت ستورمي بسبب ذاك الالبوم ولا مكلاسي الثاني مور طوطو. يعني كان ضارب هو شي مليون وطوطو ديك الساعة شي جوج ولا ثلاثة ولا كذا. هاد اللعيبات هادو واخا بنادم تيوك ال numbers وكذا، ولكن راه في شي لعيبات ال numbers matter، فهمتيني، كاين شي لعيبات كتقول ها مهمة هاد اللعيبة هادي في l'impact كيلعبوا دور. ال beats كانوا نقيين وفهمتيني قصر. كنظن ال sonic cohesion كانت، yes. حيت الالبوم لا من الديليفري ديالو كان مرتبطه، لا من ناحية ال beats كانوا مرتبطين. وحتى les thèmes راه كانوا دويتي فيها. les thèmes راه كانوا غير هما شي وحدين ربما كتحس باللي شي وحدين بحال كتحس باللي ربما لا. كاين واحد الضبابي كيبان لك على انه زعما انا بديت من والو، لعيبات طان هادي كيفاش، وال plan ديال ال Iceberg زعما راه مخبي اكثر من داكشي اللي كيبان. المهم كاين بزاف د اللعيبات وخلى خلى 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 شنو خصو يدار في album malgré que كان زعما ال mainstream. هاد اللعيبة اللي تحسب اللي زعما ماشي دار واحد الالبوم زعما فيه تراكات track list، حاول يخلي واحد ال cohesion الى حد ما. كاين عرفتي علاش واللي غيخليني غنتيقن بحال غادي نقولك في الغالب راه كاين cohesion، غير ما شقمناش حنا شي لعيبات. وهو ال EP اللي حط اخويا مؤخرا هذاك الخدمة باش خدمها لا في الكليب لا في كل شيء، راه ما كاينش شي cohesion اكثر من هذاك. وعليه ستورمي راه عنده ديك ال vision، فهمتيني، وعليه غنتيق بسبب هذيك غادي نعطيه واحد الثقة زائدة في داك الالبوم. كاين فيه حتى ال thématique كذا، ال lyrics قبل ذكرتي بلي قلتي تيبان لك شي مرات بحال لا bro ستورمي قتال في ال lyrics، راه غير خاصك تنتبه ليه والله الا قتيتي لا شي مزيان. وكيدير ال double entendres، كيدير اللعيبات ناضيين c'est vrai بزاف اصاحبي. wordplay زويونين، تقصر باسل. عرفتي داك الالبوم، عرفتي ديك ال EP عاوتاني ملي كنت والله يتهرب. هذيك ال EP عجباتني، وعجبني على ان ديك ال EP كتبين لك بلي الالبوم الجاي غيقدر يكتشف فيه style جداد، حيت مثلا ولا كي خوتي شنو هو داك السطر اللي كان قال على الكوكا، عرفتي كان قال واحد السطر على الكوكايين نسيتو، ولكن بغيت نتفكرو. راه فني الدراري في ال EP الجديد الاخرى ديالو ديال اوميغا، كان دار واحد اللعبة ديال الغبرة الشمان ما عرفتي ما كانش عشير تيكتب شو ستورمي تيكتب، وعليه هذاك الالبوم غادي نحطو كما قلت لك الستيلات ك legendary ياك، لانه it's his debut album right، هذا هو ال debut album ديالو، وفرقعه ديك التفرقيعه كاملة legendary بالنسبة ليا. انت قلتي كلاسيك الدراري، انا صراحة I'm debating صراحة نقدر نحطو حتى legendary، ولكن لا هو كلاسيك 100% كلاسيك. شنو بان لكم الدراري؟ votez. انا بان لي كلاسيك، وانتم شنو بان لكم الدراري؟ حيت عرفتي علاش؟ حيت بالنسبة لي انا ال debut album قليل اللي تيصدق له تيكون واعر، هي ال legends اللي قدروا يحطوا album classic ك debut ديالهم، فهمتيني، ناز وكذا. الدراري غالبا قالوا كلاسيك. اش بان لكم؟ يا اخوتي كلاسيك، يا اغلبية قالوا classic، so classic حطوه كلاسيك. الله، وحنا الا كان بيناتنا خلاف كنحطوه صافي اخوتي، كندوزو لعندكم، كندوزو لا باش ديمقراطي. دابا غندوزو الحلاوة لاستريت هو الالبوم الدراري. ما بغيناش نديرو ولد فاطمة، حيت ولد فاطمة mixtape، mixtape yep exactly. دابا غادي نديرو شنو بان لكم الدراري؟ شكون اللي بدا؟ تبدا انت واقيلا؟ يا واقيلا يا انا اللي نبدا، حتى اللي بديتي في الاخر exactly. سير لا ستريت اخويا، لا ستريت يا خويا حلاوة، خمجتيها معنا في داك لا ستريت عشيره. الصراحة دابا كبتيها معنا حلاوة. انا كيبان لي انا كيبان لي شوف، كيبان لي الجهد حطوا كامل في ولد فاطمة، فهمتيني؟ بحال قلتي خلى واحد vraiment كون كان ولد فاطمة البوم غادي يكون legendary. ولا ما فيهاش الضحك هذاك. تندوزو تنديروا les mixtapes، تنديروا les mixtapes انا نعطيو حقه. شوف سير على الله، حيت دابا غادي نبدا باش نبدا يعني اول حاجة غير مؤخرا حطيت، وراه كنا دوينا من قبل هاد اللعيبة، حطيت article على انه ليل وين هو حليوه، هو ليل وين ديال المغرب، فهمتيني، في l'impact ديالو في داك الشيء كاع اللي دار. الدراري تدخلوا تشاكيو article نقي، ولكن ماشي لا ستريت. هذا في لا ستريت بحال نيتا ليل وين راه عنده شي البومات اللي فلابا فيهم، بحال هذا الالبوم الاخر ديالو حبيبنا ليل وين، فهمتيني، ربما is washed، فهمتيني، ربما حبيبنا is صافي تسالى. لا ستريت اخويا كان champion طلع فيه عاوتاني رجع، فهمتيني، انا عجبني champion بالروج، champion نقي. champion لا ستريت bro. دابا المشكلة دابا انا كنشوف ال track list، ال track list اخويا حتى شي حاجة ما memorable، فهمتي شنو ال track؟ نبداو شنو دينيرو مثلا لا ستريت، علاش داير feat مع يوني؟ علاش اول track اصاحبي غدير feat مع يوني؟ فهمتي ال plan؟ زيد عليها عاوتاني زماكري. دابا هاد الالبوم كيبان لي بحال قلتي كان خصو غير يخرجوا باش ياخذ فلوس ال label. انا هادشي اللي بان لي، فهمتي؟ زرب فيه. كيبان لك مزروب وكيبان لك هذيك المرحلة الانتقالية ديال ما بين حليوه كيكتب مزيان وكيدير واحد اللعيبات اللي impactful، لواحد حليوه اللي باغي explorer موسيقى وباغي يدير واحد اللعيبات اللي فيهم plus de mélodies، mais كيبان لي flopا في هذه. انا صراحه الا جينا للتصنيف نقدر نكون قاسي شوية ونقول pas mal، ولكن ما بين pas mal وناضي. شنو بان لك انت؟ هو ماشي ناضي، شوف pas mal. شوف، حليوه is goated bro، واحد من اهم السميدات في راب مغربي، وما يمكنش راب مغربي يكون بلا حليوه. ولكن داك الالبوم pas mal عشاري. pas mal. pas mal عشاري. الدراري، حليوه ما تكعش علينا اخويا. flop صافي عشاري. اسمح لي، اسمح لي، صافي ماشي. فيه شي جوج تراكات ولا ثلاثة اللي ناضيين. كاين هذاك دينيرو شويه. دينيرو احسن track في ذاك الالبوم كامل. وزماكري تا هو زوين. زماكري وخا ميستيريو، هذاك ميستيريو، هذاك الوجه صاحبي ديال الزماكري. لا في كنا على الدراري، راه ولاد بلادك الثانية دابا صاحبي، ما قلنا. اخويا ولاو عندي لهنا، ولاو جايين عندي لهنا. يجي عندك يدور يصور بك. ما علينا، دابا حطينا. حليوه السماحه، ولكن انت دابا عطاوك حقك اخويا في ولد فاطمه، ولكن الحق حق، حنا جايين هنا نكونوا حقانيين الشارع. بلا. داير شنو بالكم؟ غنشوفوا الشات هو شنو غيقول. الشات متفقين تاهما الشات. ما كنظنش شي واحد غيقول لنا انا شنو داير هاد الدراري، شكون لعبوا فيكم غيقول لنا؟ الدراري. واخا تكون زاحف شي، واخا يكون زاحف. الدراري واخا تكون ما تقدرش. واخا تكون مصاصه، فهمت؟ كنتي حليها، كان شي fan ديال الحليوه تكون. هاولز، هاولز البوم متناسق. اول حاجة في بزاف ديال التناسق ما بين التراكات، track حتى في ال sonic اللي كيبان لك، حتى في ال beat كيبان لك كيسالي track تيبدا الاخر. يعني حتى هاد اللعيبة هادي كتبان لك بعض المرات ما كنتيش كتشوف track هنا، هو راه يقدر تسحب لك نفس ال plan. كاين بزاف ديال الابداع من ناحية ال production كان فيها بزاف، كانوا ستيلات جداد بحال مثلا بحال two step، خلى واحد اللعيبات ديال ال R&B في ال production. مثلا خزي في track ديال كراون ال mélodie خدمات بالعود، يعني شي حاجة اللي vraiment كيبان لك على ان musically و sonically البوم 10 على 10، فهمتي؟ من هاد الناحيه. lyrically كان plus de feeling que مثلا storytelling ولا واحد développement ديال الافكار. كانت في واحد la rage جاي من السميه، يعني واحد العواء ديال الديب ولا واحد الصرخة ديال واحد الانسان باش يخرج من واحد l'état d'esprit. يعني thématiquement كان زوين باش يعبر على البلانات ديال الشايفين وكيفاش التحول ديالو والعيبات. الفيتات كانوا زوينين، سواء مع السنور، سواء مع ماد مثلا في ورك. واخا عجبني ماد في ورك على شوبي في التقصار ديالو. هذا هو ال plan. مثلا في ال track ديال الورك كيبان لك انه قصروا على واحد drill. المهم كيبان لك زوينه، فهمتي؟ الالبوم من جميع النواحي مزيان. صراحة انا I'm debating ما بين legendary و classic، but I'm more leaning towards classic. انت شنو بالك؟ okay، معاك. وكرتران كرتران وكرتران و invest bro، invest. invest، invest. شوف، sonically ولا production wise legendary، حيت هو من دوك الالبومات القلالين اللي في راب مغربي اللي كتقدر تقول هذا الالبوم هذا تعطى له الاهتمام حتى في ال production، حيت هذه واحد كاين فيها خصاص كبير في المغرب، فهمتيني؟ بزاف ديال يعني اسباب، شي مرات خارج على يد l'artiste، ما عندوش في الجيب باش يخسر بزاف في matos مخسر، ماشي ستوديوهات برا ولا احسن ستوديوهات في المغرب وما شابه. ماشي كلشي عنده ديك القدره. هو راه خدم مع واحد الخليط ديال ال producers ما بين المغرب وفرنسا، استوديوهات نفس اللعيبة حتى هي. وعليه من هاد الناحية هذه legendary. ملي كنهضروا في ال production، mixage، داك الشيء، يعني كتحط مزيكا في ودنك، كتسمع مزيكا نقيه. lyrically هذه تنظن فين بحال كي قلتي انت، الطريقة كيفاش عبرتي عليها زوينه، فهمتيني؟ مسالة feeling اكثر ما هو lyrics. و تنظن حتى ديك اللعيبة نتاع يعني من السمية ومن التراكات ومن كل شيء، هذيك. كان مازال في ديك الحرقة وخرجها البوم، فهمتيني؟ هذيك الفراق وداك المطايفات وديك الروينه وديك الدراما كاملة ديال شايفين. قبل ما نستريم مع سهيل كنخرجها في الالبوم، فهمتيني؟ تنظن مع سهيل خرجها الطريقة لا فنية، والطريقة الفنية كانت هي هاولز. انا كنشوف ما بين كلاسيك وما بين Legendary. الالبوم ديالو حتى هو واحد من اعلى الالبومات اللي في ال rating ديالهم في ال plan ديال المجلة عاوتاني، ومكلاسي حتى هو في ال top 10. so هذه واحد اللعيبة اللي زعما انا I take into consideration، لان انا شفت ال process ديال الاختيار كيفاش كان داير والناس كيفاش فوطا وداك الشيء كامل، ماشي سهله. so نقدر نقول لك ما بين classic و legendary، classic 100%. انا كيبان لي more classic kind of، حيت نقدروا نشوفوا اللعيبة ديال l'impact ما كانش بديك الطريقة اللي كان خصو يكون، malgré que كانت واحد اللعيبة اللي زوينه، يعني كان واحد ال comeback زوين، mais قنعتيني كلاسيك. يقدر يكون ال impact يجي من بعد، mais من ناحية ديال ال beats وكيفاش، من ناحية ال beat selection وكيفاش ال développement ديال ال sonic solide. Mais en gros انا كنقول كلاسيك. اش بان لك؟ كلاسيك. كلاسيك قنعتيني اخويا، yeah classic. ندوزو اخويا دابا السنسس. سنسس. سنس. سنسس، اش بدا نتايا وقيلا؟ نبدا اخويا. نبداو بسنسس ديال ماد. خويا سنسس، خويا سنسس، خويا داك ال track ديال Expensive بعدا واحد من احسن التراكات اخويا اللي سمعوا الاذنين ديالي. الصراحة عندك هو End of Time اللي فيه End of Time. خويا هذاك ال refrain ديال Expensive راه ما كانش élite ديال élitisme عشيري، عرفتي؟ ما تنظنش تقدر تلقى احسن من 10 احسن منه في تاريخ راب مغربي كامل. عرفتي ديك l'énergie اللي تحطات وكيفاش تخدم وكيفاش تحط، ما كاين لا fausse note، ما كاينش ال mistake فيه، عرفتي؟ flawless perfect hook عشيري. الكليب ديالو ما كانش مخدوم زويون، فهمتيني؟ السقل اللي تيسقل كاينه الخدمه. الالبوم عشيري نقي، ال features اللي كانوا فيه واعرين، خالي وداك الشيء كامل، عرفتي؟ كان داك خالي ما عرفتش منين جابوه. خالي بيبي كيم فرنسا. ما عرفتش منين خرج لينا داك خالي. واش خالي وخالك عشيري؟ واش خالي؟ شا بيبي كيما علينا داك خالي اخويا تمايا. شا قصرا البوم اخويا مهيب بجد. Production wise ربما احسن qualité سمعت. ربما c'est vrai ما يمكنش عرفتي الصفاء حتى ال mix ناضي بجد، ال mix وال master ناضيين بجد. فاش كتسمعهم بشي casque مزيان ولا شي لعيبة كتشوف دوك les détails، فهمت؟ ملي كتسمعهم ب les écouteurs 10 دراهم كتكا، فهمتيني؟ كتحقد شو كتسمعهم ب les 10 دراهم كتسبو، فهمتيني؟ غتسبو. لا كاين بزاف les détails ما تقدرش هذاك الشيء. شوف البوم futuristic من واحد الناحية مخدوم، من ناحية ال paroles زويون، ماشي like outstanding ولا شي لعبه، ولكن راه ماشي عيان، كان paroles زويون. لا باش كيعجبني عنده واحد ال parole، لا عنده السهل الممتنع. C'est vrai. C'est vrai. هو انا واحد القضية ما عرفتش وقع ديك الساعة، وقع لي حيت كنت ضارب ال mushrooms وقع لي علاش حسيت بيه بواحد الطريقة مختلفة، mais vraiment حسيت بواحد اللعيبة اللي vraiment spirituelle، حسيت بان ماد vraiment داز من واحد اللعيبات مقودين، واحد اللعيبات اللي خلاو يدير واحد spiritual awakening، وال call ديالو هو هذاك الالبوم. انا كيبان لي هاد اللعيبة حسيت ما يقدر يكون احساس، ماشي ضروري شي حاجة اللي make sense، ولكن فاش كنسمع ليه كنحس بواحد كيبدا يدوي على ال signs، universe is giving me signs، كيدوي على واحد اللعيبة ديال ال spiritual growth، ال music هي الملاذ ديالي. C'est vrai que انا باغي ندخل العاقه منا، ماشي هي الهدف الاول بالضرورة. كيبان لك واحد thématiquement انا حسيت عاوتاني غندخلوا في l'art، كندخلوا في شي حاجة اللي subjective، ماشي ضروري كتكون ديك اللعيبة 1+1 بطبيعة الحال. Mais انا الاحساس اللي خلى لي هذا الالبوم وباقي كنسمع ليه لحد الان هو هاد اللعيبة ديال spiritual awakening، وكيفاش غادي نوصل لواحد الحاجة بواحد la passion اللي كنبغيها. وما ندويش على sonically و musically، انا شي نهار نديرو شي فيديو اخر ديال احسن البومات sonically و production wise، نقدر نحطو هو الاول كاع في تاريخ الراب المغربي. Yeah, most probably. هذا big statement، ولكن نقدر نزعم عليها وندخل على هاد اللعيبه. Up to now, yeah, up to now. الا من طبيعة الحال الا ما راعيناش الوقيته اللي كل واحد حط فيها الالبوم، الا حط زعما الا قارناه مع 2020 الفوق، زعما فين ال mouvement تطور، حيت دابا مثلا الا قارنتي مع كعب بيك ولا اش كاين وكذا، في وقتهم كانوا الوسائل على قد الحال وقدروا يهربوا على وقتهم، ولكن ملي كتحكم عليه من 2020 نزيد الفوق راه صافي، راه العالم développé، راه انت قد عندك l'accès بزاف د اللعيبات باش تعطينا مزيكا نقيه، ماشي بالضرورة الخيال العلمي، ولكن تعطينا مزيكا نقيه. But anyhow, classic album، نحطو كلاسيك. حتى انا نحطو classic. Legendary. Legendary ناقص هذيك la sauce ديال ما عرفت شي حاجه، فهمتي؟ L'impact اولا باق مازال خاصو هو شوية د الوقت، حيت خرج في 2024، بصراحة مازال خاصو شوية د الوقت. وهاد اللعيبة هادي مزيانه ديال الوقت، c'est que واحد اللعيبة هادي اللي نسينا ما زدناهاش في les critères ديال كيفاش نصنفوا، وان واش هاد l'album aged well. بحال مثلا المغاربة الموت، yes، كاين des albums، فهمتي ال plan كيفاش، بحال شي wine، بحال شي قرعه ديال ال wine، فهمتي؟ مهمه. ما حتى كتقدام ويا شحال ما قدامت كتزيان. سنسس. Yeah، شوف، عرفتي علاش؟ حيت عاوتاني to stand the test of time is the hardest challenge، انك الموسيقى ديالك تبقى relevant وتبقى nostalgic وبنادم يسمعها يتبورش من بعد 10 سنين، 20 عام ما خرجت. راه ماشي ساهل، راه قليل موسيقتو كتقدر تعيش ديك الوقيته. ندوزو الالبوم اللي مورا هذا، Colors ديال حبيبنا دراغانوف. خويا بعدا هو البوم مهيب، بداو بعدا بهادي، البوم مهيب. الاسباب الرئيسية وهو انه حتى هو في الرقومه زلزلها. حتى هو راه واحد من اكثر الالبومات اللي زلزلوها شاري. C'est vrai. وفيه شي تراكات اللي بحال مثلا البارود مع لانكوني. اول حاجة هذاك راه قرباله النيت، قرباله عشيري هذاك. اول حاجة ضارب مع حبيبنا القناوي، هذا القناوي الحقيقة اخويا. القصري، فهمتيني؟ القصري، حميد القصري. هذاك ال mélange حتى هو. اشي قلتي القناوي، قلت ناري واش كيفاش طرا شي عالم موازي طرا في هذا ال plan. قلتي هاد ال track هذا هو بقيتي كتقول تخيلني شاد لك امك. لا مسكين، اعتذر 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 اعتذر. الله يسمح، الله يسمح لنا. لا درواش درواش. هذاك ال track عجبني انا، هذاك ال mélange، فهمتيني؟ واخا ال track ما تحركش بزاف وكذا، ولكن عجبني انه كل واحد بقى في العالم ديالو، ولكن لقى واحد الارض وسطى، فهمتيني؟ حيت القنبري راه تحرك مزيان كذا، حبيبنا حميد القصري الاسطورة بقى في ال vibe ديالو. ولكن وانا اصلا تعجبوني الروابا ملي كيجيبوا ناس من عرفتي علاش؟ اول حاجة انا مع ال inter generational inter generatic collabs. عرفتي علاش؟ حيت هاد سوء التفاهم اللي تيكون ديال مع العمل الحلو وناس اخرين تيكون جاي من trans gen trans genre اخويا، فهمتيني؟ كتكون جاية من الجهل بواحد النوع موسيقي اخر. حيت دابا مثلا شنو ال assumptions اللي كيديروا شي مرات، غير حيت انت كتفهم في العلوه تيسحب لك راه كتفهم في كل شيء، حيت زعما موسيقى، ولكن لا، راه كتفهم في كره، ما كتعنيش كتفهم في ال basket وفي الكريكيت وكذا، حيت كره حيت رياضه، فهمتي؟ So ملي هاد الناس كيديروا هاد les collabs، ملي بيك كيخدم مع الصنهاجي، وملي هذا كيخدم مع القصري، ولا الاخر تيخدم مع سميرة ولا اخر كذا، انا من ناحية كتبين لي انك انت artiste حيت كتعرف تخدم مع ناس متنوعين، ومن الناحية الثانية كتخدمنا كمجتمع، حيت انا كيعجبني نشوف هذاك التآخي وذاك الحب ما بين الموسيقى على ديك القاصمه ما بين هادوك تيخربقوا هادوك تيخربقوا هادوك تيخربقوا. Sonically البوم مهيب. الدراغا تيعجبني في انه بحال ماد، بحال ناس اخرين يديروا داكشي اللي كيعجبهم. كتعجبني انا من البداية كيدير داكشي اللي كيعجبو على شنو كيتعجب ال tendance. كتعجبني ديك اللعيبة انا بزاف. دراكا تيكتب شي مرات بحال ملي تيريح وتيبغي يكتب تيكتب، وملي ملي تيعجز تيعطيك القرش فيه، ولكن ملي تيريح راه تيكتب. والله الا شوف، عنده واحد اللعيبة. كاين شي تراكات كتسمعهم وكتحس كتقول track ما قلت يا خويا والو في هاد ال track. بحال دابا داك ال track ديال وكاين شي تراكات كتقول ال track ديال تيدوي. دي ماريا مثلا مع المونس راه زوين، كتب فيه مزيان. زوين. هذا exemple مثلا على انه شي مرات تيكتب بصفة عامه، تيكتب، فهمتي؟ بصفة عامة تيكتب زوين. ما غاديش ندخلوا في الموضوع ديالو ويوسف وانه في موازين قال لهم شفرتوا من بعد وكذا، ما غندخلوش دابا في هذا الشيء لان غنصرفقوا فيه. غنخرجوا. خويا التراك، هذا الالبوم غنعطيوه كلاسيك، فهمتي؟ انا كلاس غنقول لك انا كلاسيك. انا صراحة بان لي ناضي، ما بين ناضي وكلاسيك. شنو بان لكم؟ الشاط الدراري نتوما. شنو؟ علاش ناضي؟ علل جوابك وصافي. الجواب، هادشي كامل اللي قلتي متفق معاك، ولكن ال plan ديال ال cohésion ما بين التراكات، وفهمت كيبان لك ان غير track list محطوطه، ما كيبانش واحد ال concept اللي solide. وشي سميات بحال مثلا track سميتو نونو، ما عرفتش هاد اللعيبة كتجيني، فهمتي؟ ناقص نقطة على السمية. فهمتي؟ هذا هو ال plan. انا بان لي ناضي. اش بان لك الدراري؟ فوطي واش ناضي ولا كلاسيك؟ ناضي. الدراري قال لك ناضي. ناضي. ياك pas mal، واحد قال لك pas mal. نعطيو ناضي، نعطيو ناضي. دابا غادي ندوزو لالبوم البصمة ديال كازا كرو. البصمة الدراري، بعدا كازا كرو groupe légendaire من كازابلانكا، اربعة ديال les MCs، ماستا فلو، جي او كي، كابريس و شحتمان. هادو فهمتيني دراري اللي ما دابا ما كنتيش انت كابر في ديك الوقيته راه ما غاديش زعما تعرف هاد البلانات هادو، ما غاديش تقدرهم. البوم فهمتي فيه بزاف ديال اللعيبات كما قلتي، الا خدينا بعين الاعتبار هذيك الوقيته ديال واحد الوقيته ديال كيفاش كانوا les outils اللي عند بنادم باش يدير واحد الالبوم. ما كانش قضية اللي available بزاف للناس، وكان انك باش دير البوم راه شي حاجة اللي فهمتي كتبان لك بحال معجزه. البوم عنده واحد l'impact social على surtout على la scène hip hop. اقوى track يقدر يكون كاع واقيلا عند سميتو عند كازا كرو، واللي عنده تو impact راني كاعي مثلا، اللي كيبان لك على ان it aged well حيت دار لي مثلا ستورمي. معلم. let's go. كيبان لك على ان معلم راك تما. باقي عايش. باقي عايش، فهمتي ال plan؟ اللي دوينا عليها. ال plan ديال راني كاعي، كنشوف دابا ال track list، هذاك الالبوم ديال سميتو track من زنقه زنقه ما كانش في هذا الالبوم هذا، non je crois pas ما كانش في هذا الالبوم. هي لا، تنظن الاخر ديال الفوضى ولا شي لعيبه. كاينه فوضى، وكاين مثلا الحرب والسلام تا هو فهمتي track ناضي. Groupe فهمتيني كان vraiment عنده واحد l'impact كبير. كازا مونريال تا هو كاينين تراكات اللي vraiment عندهم واحد l'impact على la scène وعندهم l'impact على واحد الروابا، والدليل لان مثلا روابا مشهورين دابا بحال ستورمي مازال كي كووتيو، ماشي كي كووتيو، بحال almost they sampled ولا they paid homage لذاك ال refrain اللي كان رانا كاعي، باش كيبين لك على ان راه مازال كاعين، راه ماشي 2004 راه ولا 2007. باقي. راه 2025 ومازال كاين. المهم شوف الراي ديالك انت وبديك الساعة ندوزو لل classement. ال classement، okay. هادشي اللي قلتي عشيري انا معاك فيه 100%، وبرافو اننا تواصلنا في ديك اللعبة ستورمينيشن شقمناها على الدخلة، حيت هذا evidence على انه كاين impact وهذاك الالبوم باقي عايش لحد الساعه، حيت ممكن ماشي بزاف الناس دابا اللي ما مجددا اللي ما كبروش مع ديك في ديك الوقيته، ما كانوش كيشربوا الموسيقى ديك الوقيته، ربما ما تيعرفوش هاد الناس كاع ولا ما عارفينش l'impact ديالهم. ولكن ستورمي، وبرافو ستورمي والناس اللي بحال ستورمي اللي مازال فهمتيني، راه هادي جزء من ال hip hop spirit. انا كتعرف باللي الناس اللي انسبيراوك كتسامبلي، كدير pay homage وما شابه. so هو مثلا دارها في ال track ملي داز مع مومو دوا عليها وقال بلي دوك الناس فهمتيني انسبيراوني، وهذاك ال track باقي تيدوي بلساننا في هذيك الوقيته. وهذاك ال track بما انه جزء من الالبوم، فاللعيبه ديال البصمة كانه هو هذاك اهم projet ديالهم وباقي معروفين به، تيلعب دور انه فيه بعض ال memorable songs بحال هذا اللي هو ربما اكبر track ديالهم. المهم اربعة ديال السميات MCs ديال بصح اللي دازوا وعاشوا الموسيقى وكل كان ال vibe ديالو في عالم ديالو، وتلاقاو وعطاونا واحد. واحد ال groupe خيالي مخيبر داك ال groupe ملي كتمزك له. لا راه كيبان لك. وهذه واحد اللعيبة بصراحة كتعجبني، حيت دابا شوف الشحتمان كيفاش كان كيقصر مع جي اوكي، كيفاش كان كيقصر جي اوكي تقريبا كان ريغي في واحد ال vibe. كان عنده واحد الاخر كان ال vibe ديالو الراستامان وكذا. الشحتمان كان كابريس كان بحال قلتي كان more هذاك sneaky flows، lyricism، العيبات. الاخر كان عنده choppers ديال فهمتي داكشي ديال ال fast flows والعيبات، ماستا فلو، فهمتي. So كان واحد ال groupe، فهمتيني، كان واحد ال groupe اللي عنده واحد ال vibe نقي، عطاونا البوم واعر. البصمة اخويا نقول لك انا من عندي بعدا كلاسيك. انت انا كيبان لي classique is 100%، فهمتي يعني yeah. كلاسيك، حتى انا فهمتي كابرين كنسمعوا لهاد اللعيبات هادو وعارفين زعما l'impact اللي خلاه، والبوم اسم على مسمى، خلى البصمة ديالو. خلى البصمه، big facts. كلاسيك. دابا خويا غندوزو للمونس المونس. حبيبنا المونس. المونس نيشن. نيشن. ابدا انا، okay اخويا مونس، اولا مونس ناضي، فهمتيني، يومزك ك artiste، تا هو واحد من الناس اللي عندهم flowات مهيبين، ديليفري، تيعرف يحط مزيكا، تيعرف يسبق فوق beats متنوعين. مونس نيشن فيه بعض ال trackات اللي ناضيين. غنجبد اخويا ال playlist باش نعطيك داكشي بالسميات والكنيات. كاين track نيت مونس نيشن. مونس نيشن كانوا بعض ال prodات اللي ناضيين. ما نقول لك شمن trackات اللي كنصايبهم نيكافون. كيستخدم هو خلاص مع العشير بزاف، تنظن عشاور ديالو، حيت عندهم projetات من زمان. الصراحة تا مثلا First Page، مونس نيشن، فهمتي، عاد تزيد مثلا ال concept ديال باش طبيب نفساني كيدوي معاه في track ديال مونس نيشن، كيفاش كيبقى واحد la rage، و الحاجة الوحيدة اللي زعما تقدر ما تخليش يكون légendaire هو انه ما كانش عنده داك l'impact واللعيبة اللي vraiment اللي كعات مونس، و je crois من موراها داز لديك المرحلة ديال انه غادي يدير واحد اللعيبات اللي كيمزكوا بنادم plus que raw. عاد زيد هو انه كان في ديك المرحلة ديال انه التطور ديال ما بين هادي وهادي. كما قلت لك ال track list زوينه، كاين تناسق، كاين concept زوين، بلانات، flowات، كتابه، فهمتي. مونسترا ما نخافوش عليه في هذا ال plan هذا. صراحة حتى track مثلا ديال خود خاتمك، واخا كان شوية dramatique داكشي ديال حبي خليتيني وحلايا، ولكن track زوين. انا صراحة نحطو كلاسيك بعين خدينا بعين الاعتبار بزاف اللعيبات دارهم مونس والتطور ديالو حتى من بعد، je crois بلي يستاهل يكون كلاسيك. شنو بان لك انت؟ هو يستاهل زعما logiquement يستاهل، فهمتيني، هو ما بينه وبين هو بصراحة ما بين ما بين ناضي. حيت كاين نقص في l'impact، كاين نقص في l'impact وكاين سميتو، ولكن بصفة عامة كلاسيك، بصفة عامة كلاسيك. دابا غادي نزول حبيبنا حراده، ماشي حق هذا الفرده. صراحة هذا الالبوم هذا في واحد ال trackات اللي جينا ندوي على ديك اللعيبه، واش trackات اللي memorable. كاين مثلا داك ال track ديال ماجولي، كيبان لك على انه عنده واحد l'impact ودوى على بنته والعيبات، كيدوي على ديك l'expérience ديال انه واحد ال rappeur اللي واخا ما معروفش في وجهه ولكن معروف ب l'art ديالو، واخا حنا عارفين شكون هو. Beat selection كانت، فهمتي، بانت ليا شوية ماشي cohérente، فهمتي، ما كاين فيهاش واحد الابداع. كيبان لك نفس le son ديال فرنسا كيتعاود بواحد الطريقة في المغرب. ال concept ما عرفتش، مازال ماشي très solide، وحتى lyrically نفس اللعيبات كيتعاودوا مرة فهمتي، مرة واحدة وجوج وثلاثة واربعه. ماشي زعما. المهم كيما قلت لكم track ديال ماجولي راه كيبان واحد ال track زوين، mais انا لاكش غادي نصنفو نقدر نحطو ما بين pas mal وناضي. نقول لك انا الراي ديالي، شوف واش يقدر يبدل لك ال perspective. تيبان لي بغض النظر ان واحد الحاجة نتفق معك فيها اللي هي ناقصه، اكثر حاجة ربما ناقصه هي من ناحية ال substance، كاين التكرار فيه، يعني المحتوى كاين واحد التكرار، فهمتيني؟ وعليه كتحس باللي ال lyrics مثلا lyrically كان البوم ناقص، ولكن الجوانب الاخرى ولا نقدروا نقول هذاك هو ال vibe ولا هذاك هو ال style الفرداوي، هو انه هذاك ال track ديال مثلا ماجولي راه واحد من اكثر التراكات اللي داروا البومبامه والزعزاعيه، فهمتيني؟ راه track ديال بصح، track ناضي بصراحه، track مهيب. الالبوم عنده impact، هذا هي ربما نقدر نقول انا النقطة القوية عنده. ربما حنا اللي تنقدروا ال lyricism بزاف ما تنتباشروش مع l'impact ديالو بزاف. ولكن داك l'impact ديالو راه كاين، راه هو اللي خلى السبعتون يبدل فهمتيني الديانه. راه فهمتيني علاش هو عاشق الحبيب والفرده، فهمتيني علاش ما السبعتون راه بروجيات بحال هادوك، انك تشوف انت مثلا تراكات بحال هكاك، بروجيات بحال هكاك، كتبقى تقول بغيت ندير بحال هذا الشيء انا، فهمتي؟ رغم انه حتى السبعتون راه عنده تراكات مهيبين والعيبات ديالو. انا je crois الالبوم ديالو Cauchemar احسن. روزالين. je crois بلي Cauchemar احسن. انا معاك. انا معاك، Cauchemar حتى l'énergie باش حط ب énergie احسن، حيت كان اجي نقول Cauchemar هو الالبوم الاول ديالو كالفرده باش ما نخلطهمش، ياك؟ واقيلا اه يا. هذاك الشيء صافي يا، حيت هذاك هو اللي حطوه في واقيلا في شي 2019 ولا شي لعيبه. هذاك l'énergie. كنقول فوقاش حطو، 2022 واقيلا، يا 2022، so انا صراحة هذا الالبوم هذا Cauchemar. هذا الالبوم هذا نحطو pas mal. انت شنو بان؟ احطو ناضي ناضي ناضي. ياك؟ حطو ناضي حيت الفردان ناضي. عاوتاني خصنا نراعيو في السياق ديال l'artiste شكون هو، فهمتيني؟ الفردان ناخذ الصوت ديال الجمهور ونمشيو مع ناضي. هو نشوفوا حتى الدراري في الشات شنو غادي يكتبوا، ولكن مجددا ملي تنشوفوا حتى شكون هو l'artiste و l'impact ديالو، واخا في واحد ال zone اللي حنا ربما كنكونسوموش منها بزاف، ولكن في ذاك ال zone bro راه الفرده عنده وحده من اكبر les fan base في المغرب، راه ماشي سهلة تجمعها. c'est vrai. عاوتاني مجددا الرقومه ماشي معيار، ولكن الرقومه تيعكسوا تيقولوا واحد الحاجه، تيقولوا واحد الحاجة يا تيعكسوا l'impact ديال ان ذاك الكم الكبير ديال الناس كامل تيبغيك، راه ما جاياش من انه انت غير مخور. انت بالنسبة لينا ماشي احسن واحد، حيت حنا تنقدروا ال lyrics خويا الفرده، ما فهمتيني، ما كنكشكشوكش بزاف اخويا، ما كتكشكشناش حتى بزاف، فهمتيني؟ الكشكاشيه ما كدوش بيناتنا بزاف، ولكن ملي كندويو بموضوعية ومن ناحية كذا ال respect لانه واحد الانسان تيدير داكشي اللي كيعجبو وقدر يجمع واحد ال fan base كبيره، وعليه ناضي بصراحه، يستاهل الناضي، ما فيهاش الضحك. كاقول الاخر هو هذاك Cauchemar، كنت دوينا عليه كنت غنقول كلاسيك. OK، نمشيو الدراري، نمشيو مع pas mal ولا ناضي؟ فوتي الدراري، ال vote ديالكم ولا غادي يحدد ال plan. انا كيبان لي هو pas mal، ما عرفتش. pas mal pas mal pas mal. سير. حيت دابا عرفتي شنو، انا وانا كنهضر انتبهت بلي كنت كنخلط ما بين ال feedback ديالي على Cauchemar وعلى كاغول. سير الله، كريستال كريستال. باقي من الالبوم تاع البوم كلاسيك، حيت expérimenta فيه، دار فيه sounds ناضيين، ال mélange ديال الراي مع ال trap دارها بواحد الطريقة سلسه ونقية وزوينه. و الحاجة الوحيدة اللي تقدر تطيحو من كلاسيك او اللي barely classic هو l'impact، mais l'impact كان واحد ال mixed. كان واحد ال mixed signals. يا كان واحد ال mixed signals. هذا واضح. شنو تيباك انت؟ متفق معك في هاد اللعيبة ديال l'expérimentation، انه جرب واحد الستيلات جداد، و en général l'impact اللي ندوي على l'impact ديال عصام en général على الراب، l'impact اللي كبير. مثلا قبل من الالبوم مثلا تراكات بحال مثلا كافيار، ولا مثلا عصام فنان fuck ميريكان، ولا شو سميتو داك ال track كاع. بزاف هذيك النوايطه. فهمتيني، هذا هو ال plan، يعني trap بلدي هذاك. المهم هذوك l'impact كان كبير، والالبوم كمل هاد اللعيبة هادي. c'est vrai que كان هذاك l'impact شوية مخربق، حيت كان شوية واحد l'énergie ديال. ما عرفتش شنو طرا في ديك ال signature، دخلوا شي لعيبات ديال label، فهمتي، تبلبلات واحد القضية اللي خلات ال polémique يكبر اكثر على هذه القضيه، ما بنادم سمع الالبوم. على اكثر من الموسيقى. يا على الموسيقى. Mais sonically كاينين شي تراكات اللي انا لحد الان باقي كنسمع لهم، بحال مثلا ورا الطبيعة ولا وشام جناح القاد ولا بابيلون. هادو تراكات اللي vraiment، فهمتيني، خلاو واحد l'impact زوين على la scène. انا personnellement easy نحطو في كلاسيك. دابا ندوزو للحاري، الالبوم. اوميرتا. اوميرتا، الالبوم اوميرتا، اوميرتا ديال المافيا. track VVS. VVS زوين اصاحبي، عجبني. شوف، هذاك الالبوم اللي تحط bro، نقول لك واحد من اكثر الالبومات اللي لوبيت. هذه البوم مزكني، vibe فيه نقيقي، جامات زويونين. VVS واحد من احسن اللعيبات اللي عنده تمايا. Sonically، delivery wise، vibe و feelings، البوم excellent بامتياز. L'impact كانت impact، ما كنتش في المغرب ديك الساعة بصراحه، ما كنتش متبع مزيان، ما عرفتش واش كانت impact. قول لي. ما كانش داك l'impact اللي كبير. Mais في الشات. ما كانش داك l'impact اللي كبير، mais كان واحد ال feedback اللي زوين، يعني كانت واحد اللعيبة اللي جديده، surtout track ديال VVS، كان واحد اللعيبة اللي sonic اللي جديدة في المغرب. و mais côté concept كيبان لي بعض المرات الروابا كيختاروا شي كلمة وكيحطوها، فهمتي، سميه ديال الالبوم، فهمتي، ديك اللعيبة راه في اخباري، راه عارف شنو المعنى ديالها، ولكن شنو l'impact ديالها على ال track list ولا على الالبوم ولا على chain of thoughts ديال الالبوم، ما فهمتش اوميرتا شنو زعما هو داك ال concept ديال المافيا، ولكن فين هو في الالبوم؟ شنو علاقتك انت بهذا ال plan؟ شنو الشخصية اللي خديتي؟ شنو التراكات اللي سميتي؟ مثلا سميتي شي واحد فينسنت جيغانتي ولا سمي، المهم كون سميتي شي لعيبة ديال المافيا. You're talking. لا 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 لا، دويتي في هادي الشيري. شوف، عجبتيني في هادي. شوف، هادي نقطة مهيبة. على هاد النقطة هادي زناقص الناضي. على قنعتيني عشان c'est bon، اقتنعت. شوف، لا، حيت هاد اللعيبة على هادي شي عامل القناوي. هادي واحد اللعيبة وعامل القناوي. حتى علاش زوينة هاد اللعيبة هادي؟ بغيت بصراحة الروابين ينتبهوا لهاد اللعيبة، انه شحال من مرة كتبان لك واحد النويطه زوينه، انت كتكون خدمتي ال projet واحد اللقطة تاع الاخر وكتقول زيمبابوي، غنسمي الالبوم زيمبابوي. تيتزادوا سمي سعيد. ولكن ما كاين la référence كي قلتي، ما كاينش واحد البناء على ديك السميه، ما كاين حتى لعبه. ديك العشوائية بصراحة ما زويناش. قنعتيني. الدراري شنو؟ لا اسوء، الدراري شبان لكم؟ هو ما بين ناضي وكلاسيك، ولكن حيت قنعتيني غنعطيوه كلاسيك. ناضي. انا بليت انا ناضي، نمشي معاك في ناضي. صافي، حتى خويا ناضي. واش l'album astronomique ديال الديب كاين هنا في je crois؟ ما كاينش. ما كاينش في سبوتيفاي. ياك؟ astronomique كاين في يوتيوب، وقيلا كاع حيدو حتى من يوتيوب، والله ما عرفت. هذاك الالبوم كان زوين صراحه. كيف تيكون جالس واحد النهار وتيبقى تيعاود كيمسح. على هذه ناقص واحد، على هذه ناقص واحد، على هذه ناقص نقطة اخويا دير ضروري. علاش كتخويا كنبغيو تمزكو؟ كتقول شي مرات كيكون واحد ال track زوين توحشتو، كتدخل كتلقى هبطات من يوتيوب مثلا، كيكون عنده 150 track، كتهبط كتلقى ولات عنده 40، فهمتي؟ التهب يا تهب، فين هرب السيكه؟ خلينا نتمزكوها صاحبي. So الالبوم دابا راه بقى فيه غير شي 30% اللي خلاها ولا ما عرفت داكشي. وعلى هادي باما، على هادي باما بلا ما نضيعوا له. دير شنو درتي دابا؟ ما خليتي لينا ما نشوفوا ما نسمعوا ما نهضروا. هو بصراحة البوم ناضي، ربما كان هو اول البوم ديالو ك projet. كان هو اول البوم ديالو كالبوم. لا، كان البوم زوين، عقلت عليه مزيان، فهمتيني. كان عنده لعيبات زوينين، كان عنده feat مع نيسي واقيلا، وكان عنده feat مع ارت سموك في شي لعيبة. ارت سموك كانوا دابا شو نقول عندهم من الذاكرة عند فهمتي يعني. حربتينا اخي. انا صراحة كون خلاه نحطو كلاسيك، ولكن على هذه نحطوه في ناضي. على التكرفيس اللي دار لينا، على التكرفيس اللي درتي لنا وما خليتيناش نتمزكو، حيت بصراحة حتى في النوستالجيا عندي كلاسيك. حتى انا ديال اللعيبة اللي عندي، دابا ما عندناش الدليل باش نقولوا كلاسيك، اذا ناضي. الدراري خوتي نعطيو الشاط، هو دابا فهمتيني ناقص نقطة ناضي. الدراري شنو كيبان لكم؟ الدراري كيقولوا ناضي. حطوا في ناضي الا قالوا ال chat classique. خويا الديب. طلقنا المزيكا شي، رجعنا داكشي. واش رديتيهم privé ولا مسحتيهم ولا شنو دابا؟ ناض باين حقي في بلادي باين يد الحنا. يد الحنا. خويا. خوتي الفناير ال GOAT. يد المحنه. خليني نبدا خويا، خليني نبدا خويا. بدا. على ولاد بلادي اخويا. شوف فناير كيبانوا ليا واحد ال groupe ديال الناس اللي هما misunderstood، واخا هما زربقوا وخربقوا في شي لعيبات، ولكن تيبانوا لي واحد ال groupe اللي misunderstood. هذاك الالبوم الا ما قلتش عليه legendary غنحطو كلاسيك. انا غادي نشرح علاش. شرح لي. لا هذا سير اخويا، دوي دوي نعطيو حق الرد. Let me explain هادشي، عطينا حق الرد. اول so بخصوص برك عارف هاد ال plan ديال الموراب وما شابه، انه بغينا يكون واحد ال voice ديالنا. قبل هما ما يديروا داك اللعيبه كان ال track ديال كنا مغاربه ديال عشكاين، وكانوا ناس كاع اللي expérimentاو في التسعينات بانهم يدخلوا beats، يدخلوا sound مغربي في هذه الموسيقى هذه الامريكانيه. كندوي على l'impact négatif ولا positif ما تيهمش، هذه كتبقى objectif subjectif، ولكن l'impact ك impact bro كانت وحقيقيه bro. تراكات ديال ما تقش بلادي، يد الحنة، وتراكات اخرين راه داروا واحد هذاك ما تقيش بلادي عجبني. Surtout داروا على ديك الاحداث ديال 2003 ولا هيباش كازا، اي الانفجارات وهذا. يعني بقات الهضره ودوك التراكات كانوا viral. يعني تنهضروا على 2025، عرفتي track viral في 2005 راه ماشي ساهله. راه اللي كان قبل منهم كانوا غير اشكال وعاود اللي كانوا viral بالتراكات ديالهم، ولكن هذا لا. يعني كنا مغاربه، عيسى وسع ديال الاشكال وعاود الليل خلاص البروجيات ديالهم، فهمتي، يعني مسعود. هذوك خصنا نديروا عليهم شي live هذوك. هذوك راه بوحدهم، هذوك راه خصهم شي علامه صاحبي هذوك. الحاجه اللي ما so اللي زعما تقدرش انا ما تخلينيش نحطو في كلاسيك، انا صراحه نقدر نحطو ناضي، هو ماشي pas mal، حيت فيه واحد اللي خدينا بعين الاعتبار هذيك الوقيته اللي تحط فيه والحيتيات ديال داك ال plan، كيبان لك على انه مجهود على واحد الاكتشاف ديال الموراب، والموراب فكره والفكره لا تموت. لا تموت. هذا هو ال plan، فهمتيني. يعني نقدر نحطو انا في ناضي بسبب هاد اللعيبات، وكان واحد اللعيبات اللي vraiment تراكات اللي تحفظوا وتسمعوا، حنا كبرنا في ديك l'époque يعني عاقلين. انا من عندي صراحه نحطو في ناضي، وانت قلتي كلاسيك. نشوفوا الشات دابا حنا في الشات شنو؟ ديمقراطيين الدراري، حان وقت التصويت، soit ناضي soit classique، لكم حريه التعبير. الدراري كندويو دابا على يد الحنه، واش بينو DST؟ DST اخويا. نمشيو. على ما تيبان. Legendary، classique. ما بين ناضي وكلاسيك، ما بين ناضي وكلاسيك. حطو كلاسيك، حطو كلاسيك. دابا HK 1426 ياك، البوم ناضي بالجهد، نقدر نحطو easily classique. Yep. مثلا كاين شي تراكات الصاط ملي كتجي ترجع السينجا راه vraiment كانوا شي حاجه اللي ما كتسمعها كل نهار، بحال مثلا track ديال كامبو، عيساوة style، تيتيز. فمو هذاك تيتيز. بلادي، فهمتيني، شي لعيبه الصاط اللي vraiment كنتي كتسمعهم كل نهار. وعاد قبل من الالبوم كنخرجوا شي تراكات ناضين، بحال مثلا اول track ديالهم هذاك سميتو اش كاين وراه بحال موراه هي فين يختاروا السميات هو اللي تعرفوا به. اي exactly. راه تنظن كان سميتهم ال Dogs. كان سميتهم ال Dogs. ولاو تيعيطوا لهم اش كاين وهما يتبناوها. انا تحليل الشخصي ديالي كنظن هكا وقعت، ولاو تيقولوا نتوما هما اش كاين كذا كذا، وهما يردوها سميتهم. الصراحه انا بين classique. Dogs، هما اختاروا ال Dogs بداك المعنى ديال ال Dogs، والاخرين بدات يحسبهم كلاب، فهمتيني، الترونات. Legendary انا عاوتاني واحد اللعيبه اخرى في الاعتبار الشخصي ديالي، هذا اول البوم viral في المغرب. البوم اللي غادي يكون projet كامل تحرك Vrai، ماشي غير track، حيت انت دابا ذكرتي راه واحد داروا بيه صاحبي، راه مشاو بيه لفرنسا، مشاو بيه للعباد. زعما legendary من نواحي بزاف، impact حقيقي، ولحد الساعه مازال عيسى وسا تلقوا في اي درب في اي حومه كلشي ينقص. كان معاهم دي جي خالد وقيلا، دي جي كي، دي جي خالد، دي جي خالد، لا ماشي دي جي فاميلي. اوف الموتشو فاميلي من دابا legendary اخويا. Let's go. اي. Let's go الدراري. تغني شي واحد يتمرمق، شفت نقول لك. شوف راه ما يمكن، شوف في في ديك اللي قال شي لعبه الوقيته دوروه. اللي دار شي حاجة ندورو على راسو. 2010 الصاد باش تفكر على انك دير concept album فيه بزاف ديال الشخصيات، واحد كيدوي مع الاخر وداك الشيء مترابط بواحد الطريقه، كيبان لك بحال حط واحد الطابلو ودار فيه هادشي هذا مع هذا، داك الشخص داك الشيء ديال الافلام ديال الاجرام، وحط لينا واحد الصورة متكامله. Vraiment نموتو في ذاك الوقيته، soit sonically، soit lyrically، soit في storytelling، soit prime موتشو. Prime. شوف Prime صراحة legendary as كيعطينا fuck. فريستايلات مخسرين. شوف legendary as fuck. As fuck اصاحبي. شوف من الاخر انا بالضبط تيبان لي هذاك الالبوم من ناحية ال coherence واحدة من احسن الالبومات اللي مترابطين بجهد. هذا خص على شي article. الخدمة والديليفري. شوف خص شي article. 100% Best album in cohesion wise الصاد. ماشي. ها طلع لك article اخويا، اخويا الحوار يثري الذكاء. هذاك الالبوم سيري تنعقل سمعتو في السيبير وباقي صغير ديك الساعه، راه مده ديك الساعه، فهمتيني، ديك l'époque 2011 2010 وما جاور تنظن. وضخت عشيره والله ما عرفت شنو داكشي كنسمع، واش مسرحية ولا موسيقى ولا شنو، حيت داك النوع ديال الكوميديا مع داك الديليفري مع دوك ال skits كيفاش كانوا مترابطين ديال السكايري وكذا. في واحد ال côté ما كنتش كتعرف فوقاش الموسيقى كتوقف فوقاش شوية مو شوية في الزنقة وطلع هذاك البعلوك شوية كيطلع شوية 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 حلم شوية كينعس شوية وسط الحلم، راه ما يمكنش اصاحبي، راه كاين شي لعيبات legendary as fuck كي قلتي. صافي حطو ما تغانش صافي الدراري، شو سيروا ما تدورش، صافي بصم ودوس، سيروا ما تدورش، ما تدورش موراك. شو دابا عزي عندي الستيلو، انت déjà صنفتي، ماشي صنفتي لعيبة الدراري اللي فوطاو على انه كلاسيك. بغيتي تبدا انت ولا نبدا انا؟ نبدا خويا تلونس. خويا عزي عنده ستيلو classic legendary، حيت اول حاجة ال classement في المجلة على جوج وجوهه. الاولى هي في ال top 10 كلاسه هو الثاني كامور مغاربة الموت، واللعيبة الثانية ديال ال feedback نتاع تنسولوا الدراري بما فيهم producers وكذا اللي خدموا في الالبوم تيكي والامين والدراري اخرين shout out لخوتي باش يعطيو feedback على الالبوم، التقييم على ال beat على الكتابة على كل شيء. وعاوتاني ال classement ديالو كلاسا ك top، يعني من يعني الى عندك 8 على 10 للفوق راك فهمتيني excellent، راك legendary بهاد المعايير، لان تا هما راه كاينين من 8 ل 10، من 6 ل 8، من 4 ل 6، ومن 2 ل 4، وخلاص الا جبتي اقل من 2 راه خاصنا نرجموك ولا شي حاجة فهمتيني، راه مشكلة. تراكات فيه بزاف ديال التراكات فيه اللي iconic فهمتيني، اللي memorable، اللي باقي بعدا تيتبزك لهم و feelings باقي لحد الساعة تعيشهم بحال ساعة تحت ما عارف ساعة سهلات تحت ما عارف. هاد جوج بعدا باسين بزاف فيهم واحد ال feeling واحد story. شي واحد ال track ديال واحد ال track انا اللي كان كيعجبني بزاف واللي مازال كنلوبيه حتى لدابا وكيبان لي track اللي underrated في الالبوم هو عالم عالمي عالم عالم فهمتي، كيبدا واحد speech ديال كيبدا واحد speech ديال وقال ديال مالكوم اكس وفهمتي كيدوي على اللعيب. المهم كيبان لك لا تنظن دار Minister فاراكون فاراكون ولا اما مارتن لوثر، المهم شي واحد فيهم في الثلاثة مارتن لوثر كينغ ما عقلتش. المهم هاد الثلاثة انا كنظن اما مارتن one of the GOATs، one of the GOATs واش انا كنظن انا كنقول مارتن لوثر كينغ ديال who taught you، who taught you to ديال مارتن لوثر كينغ ديال who taught you لا to hate your skin مالكم معروف داك. لا مالكم مالكم واحد المهم who taught you okay في هاد المعزات هادو okay خلطات لي مع how dare you، حسبني هو اللي دار how dare you talk about democracy لعيبات هكذا. فاركان ال plan كاين كيما قلتي خلا واحد ال feelings track ديال storytelling ديال ساعتك سالاش كيفاش واحد غرق في البحر واحد تلقاو ليه واحد، المهم كيبان لك هذاك الشيء مقود كتحس به، كتحس باللعيبات ديال surtout مثلا كابر في كازا وهو ما بعيدش عليا بزاف فهمتيني، عين الشق وهو فين ساكن بين المدن راه قريبه بزاف، يعني كنحسيت بهذيك اللعيبات وحنا شوية قراب ف l'âge، يعني كما قلتي كاين حتى داك ال côté انه كيخليك تحس شي حاجة. côté ديال ال beats كانوا ناضين، côté ديال ال lyrics كان ناضي. انا صراحة حيت كان واحد développement اللي ما فهمتوش، فهمتي، في ال carrière ديال ديزي دروس، حيت كانوا شي تراكات قبل اللي قود من معزي عنده style، بحال مثلا ديال الصحفيه. صحفيه. وتراكات اللي من بعد بحال مثلا باري ولا مثلا الجام اللي je crois بلي الجام راه كان في الالبوم، الا كان في الالبوم راه كان مقود. دابا كاين واحد التراكات اللي قبل من بعد اللي vraiment كيبين لك على ان كاين واحد volatile development عند، كيبان لك، ومن موراها جا داك ال plan ديال ال drop ديال بزاف اللعيبات ديال داك الريميكسات واللعيبات. المهم واحد carrière متخبطه. المهم ولكن كيبان لك ان ديزي دروس en général هو GOAT، يعني عنده ديك البصمة ديال انه facts. انا ريحت معاه، تلاقيت معاه هنا في هولندا نيت، وكان واحد الحوار شيق، وكانسان الله يعمرها دار دريويش عمر. شكرا لخونا تيكي اللي زعما جمعنا وهذا، وفهمت زعما كيفاش العقلية ديالو وكيفاش علاش كيدير واحد اللعيبات اللي كيبانوا لينا حنا حامضين، بحال مثلا دوك الريميكسات ولا مثلا مع ريبي ولا مع ميروندينا. c'est que ال logique ديالو هو انا غناخذ فلوس باش ن investir في شي حاجة اللي كنبغيها. نقدر ندير شي حاجة ماشي définitivement كتعجبني ولا كت représenter ني، mais بحال قلتي لغاية اخرى كندير هادي باش ندير هادي، فهمتي ال plan؟ بحال قلتي باطل يراد به حق، ماشي حق يراد به باطل، فهمتي ال plan؟ يعني انا زعما هكا فهمتها. mais الالبوم، باش نرجعوا للالبوم، انا easily نحطو classic if not legendary، وهاد اللعيبة صراحة نقدر نمشي مع legendary، ما كاينش مشكل. yeah، because انا اش نقول legendary عاوتاني، حيت الالبوم تنشوفه في الالبوم دابا كالالبوم ماشي ك carrière كاملة ديال الدروس، وك debut album، وكان عنده impact حقيقي، حيت من غير ال popularization ديال ال West Coast sound في المغرب، وانه بزاف الناس واحد الوقيته بداو تيقصروا على ال West Coast في ديك الوقيته، هي انه حتى كيفاش دار البرومو وما شابه كان innovative. ما دار واحد ال tour ديال ال sales وكذا، ديال ال merch والالبوم وكذا، تلاقى عباد الله لعيبات، راه كتطلب واحد ال courage. لا plan. فهمتيني، كتطلب واحد الشجاعه. بالنسبة لاخويا نزار قال لي كنحطوا legendary. قال لي الجام راه ماشي في الالبوم. انا عارف شو ماشي في الالبوم، غير هو وقال في شي interview قال باللي راه كان فيه، كان الجام كان part of the album، غير هو ما ملاحوش. ما عرفتش واش اللعيبة صحيحه ولا لا. انا غنمشي معاك في legendary. كانوا فيه features مهيبين، الدراري فكروني في ام دوك 10 مليون مخصص شايفين مع مسلم كون ما كنتش شايفين مسلم مع شايفين. كانوا لا، شو شو شو. مسلم ولد الشعب ديك الساعة راه كان عنده واحد ولد الشعب، نسيت ولد الشعب، ولد الشعب ديك الساعة راه مباكي في ديك الوقيته. impact ديال بصح، حتى هو راه حتى واحد les MC اللي تنساو. تا انا نمشيو اسيدي مع legendary، هذا هو ال plan. وتا ديك الكلمة ديال عزي عنده style، وباقي لحد الساعة بنادم تيجبدها باش يكلاشي بها، فهمتيني؟ exactly. العزي عنده style وجلس عليه وجلس كدا، فهمتيني؟ بقات واحد كتجبد له ديك référence. دخلت في الثقافة ديال ال hip hop المغربي. دخلات في، فهمتيني؟ so هذا هو ال plan زعما، so زعما راه objectively يستاهل يكون. بلاتي، زعزعنا الموتشو على ال legendary، غيولي كاعي علينا بالغلط. اخويا ولا ردنا الماتش. بالغلط اخويا الموتشو. ردنا الماتش. الدراري، الرجوع الى التصنيف النهائي قبل ما نمشيو بحالاتنا. legendary حطينا فيها مغاربة الموت، خمسة د الالبومات، تمرود، اشكال في 426، الموتشو فيها مليون عزي عنده ستيلو، كلاسيك فيها كاميليون، atmosphère عربي، ايسبرغ، هاول سنسس، البصمه، مونس نيشن، كريستال و يد الحنه. وناضي حطينا فيها كالرز، اوميرتا، استرونومي، pas mal. سمحوا لنا الخوت لا ستريت وكاغولي، هادشي اللي كاين اخوتي. الحماق، كلمة اخيرة قبل ما نصارفوا. خويا، اولا اللي يتوب لي عليكم، ثاني اللي يتوب لي عليك عشيري، الله يلا داز حوار ما تنضى، تعجبني ديما ندوي معاك عشيري في المزيكا، داكشي كيدوز نقي، كاين واحد ال frequencies، فهمتيني؟ ماشي يا سلام. وخوتي اللي في الشات، تسناونا، راه غنديروا واحد اخر على ال EPs وال mixtapes، وديك الساعة نناقشوا عاوتاني بروجيات اخرين ديال ناس اخرين. دوز ديك الساعه. هذا ما الحماق.